شنو عندنا؟ Enterobius vermicularis، ال female مالته. ال female مالته اول شيء شنو؟ ال posterior part من عنده يكون very sharp، زين؟ زين، و empty. شوف هسه هذا شفاف صاير وما بي شيء، empty، empty sharp posterior end، زين. ثاني شغله شنو؟ بال anterior part لازم تحرك بال affine adjustment حتى يبين ال cephalic، اي بالنسبة ال cephalic inflation. هسه وين ال fine adjustment؟ هسه باوع على ال anterior. هسه مو قلنا هاي ال pointed ال empty هي ال posterior؟ هسه نجي على ال anterior اللي هي هنا. اها، شوف هسه اكو منطقة شفافة راح تبين اذا اسوي بال fine adjustment. ها، بدات تبين، مو؟ هي هاي اثنين، واحدة منها واحدة منها، هاي ال cephalic inflation، okay. فهي هاي Enterobius vermicularis female.